سلام، بخير هانيين، اموركم مزيان. اول حاجة بغيت نقول لكم شكرا لكم بزاف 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 من القلب. صراحة انا باقي ما استوعبتش انني ولاو كيتابعني مليون واحد، ودعوا معايا انا ربي ثاني يسهل لي شي نهار ندخل في التلفازه، راه كلشي قريب عند الله. المهم كنصيحه من عند خوكم، من اخ لخوتو، انا ما كنعرفش نزوق في الهضره، انا عندي غير niche. حاجة زوينة كنقول لكم راه زوينه، حاجة خايبة كنقول لكم راه خايبه. الناس اللي عندهم مشكل في اللثة ديالهم، عندهم اللثة ديالهم مريضه، عندهم les aphtes، عندك الصفوريه في السنان، احسن مجموعة تقدروا تستعملوها هي ديال Bucotherm. غتمشيو عند les parapharmacies، غتسولهم، غيقول لكم هاد les produits مزيانين، ما واصلينش كاع 100 درهم، ما واصلينش يمكن حتى 70 درهم ما واصلينش. تلقاوهم في les paras ولا la page انستغرام. كتستعمليه بشكل يومي، هذا خاصك تستعمليه جوج مرات في السيمانه. انا شفتو عند يسرا، كنت غسلت بهذا، جربتو، جاني واعر فعلا، خديتو حيت كنستعملو وما قررتش اني نبارطاجي معاكم حتى فعلا لقيتو راه واعر. نعاود لكم عاوتاني، اللي بغات تهلا في السنينات ديالها وبغات تحافظ عليهم، اللي عندهم اللثة مريضه وبغات تعالجها، هاد المجموعة ديال Bucotherm واعرة ديال بصح.